هي حلوة اللبن، هي تاج الراس، هي اللي تعطي لرمضان نكهة. لمتنا حولها قبل الفطور بدقايق. تخيلوا بأن هي ما تحط التمرة بحلجها لين تشوف عيالها كلهم حوالينها. تخيلوا بأن هي ما يهنا لها بال إلا إذا شافتهم كلهم موجودين. وصل يمعة، وفوق هذا كله ابتسامة وبوسة راس. أمانة مطمع بالشيء هذا؟ ما تبي تهديها إياه على الأقل؟ ما تبي هذا الوصل يدوم على طول؟ ما تبي يتم؟ ما تبي هالمحبة هذه تكون موجودة وما تنسي، ما تروح، ما تنمحي؟ ما تبي هالأشياء هذه تكون موجودة؟ إيه هي كل شيء برمضان، من بعد العبادة ومن بعد التقرب من الله سبحانه، فرضاه من رضا والدينا. ابعد كل البعد عن كلمة غث، ابعد كل البعد عن كلمة أف، ابعد كل البعد عن أي شيء يضايق.